معكم اخوان، اليوم جبنا لكم نوكيا 150 اخوان. كما كتشوفوا معنا هي هذه made in فيتنام الاخوان. هانتوما كما كتشوفوا نوكيا made in فيتنام. نجبدوا الهاتف ديالنا ونشوفوا كيجينا هذا الشكل هذا الاخوان، بوطونات كبار، l'affichage كما كتشوفوا راه كبيره. هذا هو الهاتف ديالنا، كيجينا معاه ال chargeur ديالو original وال batterie اللي هو هذا الاخوان. هذا هو الهاتف ديالنا. بالنسبة للهاتف الاخوان، كنعطيوكم معاه kit Bluetooth هديه او casque Bluetooth. شوفوا نتوما على حسب الاختيار ديالكم، يا اما kit Bluetooth يا اما casque Bluetooth. Casque Bluetooth الاخوان كتعرفوا هذا راه معروف، هذا فيه جميع الالوان. Casque Bluetooth راه فيه carte mémoire، فيه البلوتوث، المهم اي حاجه. كما غتشوفوا معنا هو الهاتف ديالنا، نحاولوا نخدموه. كما كتشوفوا مع الاخوان، هذا هو الهاتف ديالنا. كيجينا جوج ديال les cartes SIM، الاولى والثانيه، وبلاصه carte mémoire، caméra وال flash. نخدموا الهاتف ديالنا الاخوان دابا قدامكم باش تشوفوا هادشي على عينيكم. اخوان، ملي وصلكم الهاتف ديما حيدوا التليفون، ديما حيدوا هاد الميكا هادي من هنا عاد باش نركبوه. اذا نشعلوا الهاتف ديالنا. كما كتشوفوا معنا الاخوان في جميع اللغات، في حتى العربيه. كما كتشوفوا الناس كيسولوا على العربيه، في حتى العربيه. donc اذا هذا هو الهاتف ديال الاخوان. كما كتشوفوا راه فيه حتى البلوتوث، الا بغيتي تبرونشيو معاه، الا بغيتي ديروا carte mémoire تبرونشيو معاه kit Bluetooth او لا casque Bluetooth اللي غتاخذوا حسب الاختيار ديالكم. فيه ال pile، ال pile ديال الاخوان. اخرين اللي بعاد. بالنسبة للارقام كما كتشوفوا الاخوان، ها هما الشاشة كبيره، الارقام كبار. المهم اخوان، بالنسبة للثمن كما قلت لكم، هذا التليفون اللي هو هذا كاينه كمية تبارك الله، مع kit Bluetooth cadeau او لا casque Bluetooth على حسب الاختيار ديالكم. شوف انت شنو بغيتي. كيبقى الثمن ديال 300 درهم والتوصيل 20 درهم فيما كنتي في المغرب. ومرحبا بالجميع عند فون اس ام، مرحبا بكم.